لغاية دلوقتي بنتكلم انه احنا بنفيد كل الداتا سيت مرة واحدة. في فكرة اللي هي فكرة الباتش سايز او الباتشز. فكرة الباتشز كالآتي: احنا زي ما اتكلمنا قبل كده احنا عندنا حاجة اسمها تريننج لوبس، والتريننج لوبس دي بتعمل حاجة اسمها repeated representation of data، يعني ان انا كل الداتا سيت بعمل لها برزنتيشن للنتورك او للالجوريثم repetitively، يعني كل شويه اعيد الريبرزنتيشن ده. ولغايه دلوقتي عندنا تو لوبس في الالجوريثم. اللوب الاولانيه بتلوب على النمبر اوف ايبوكس، واتفقنا الايبوكس دي هي كل ايبوك هي ان انا بدخل الداتا كلها مره واحده، وفي كل ايبوك انا بلوب على كل الاكزامبلز، فهم تو لوبس. طبعا ده لو ما استخدمناش الماتريكس فورم زي ما اتكلمنا قبل كده، بس احنا بنتكلم دلوقتي ان انا اكزامبل باي اكزامبل. طيب في ثيرد لوب ممكن تظهر معانا لو انا اخترت انه انا اقسم التريننج داتا بتاعتي لباتشز، لسبليتس، وكل باتش هبتدي اعمل عليها الجريدينت ديسنت الجوريثم سيبريتلي. فهنا بقى عندي ايه 3 لوبس. التو لوبس الاولانيين الايبوكس والاكزامبلز ما زالوا موجودين، بس في واحده ظهرت في النص اللي هي ايه الباتشز. فبقى عندي اول لوب ان انا بلوب على كل ايبوكس، بعد كده على كل الباتشز، والكل باتش بلوب على الاكزامبلز اللي وزين كل باتش. طيب فكره الباتشز دي هتخلي عندنا different variants من الجريدينت ديسنت الجوريثم، والفاريانس دي بتختلف باختلاف حاجتين. اولا انا امتى بعمل الابديت في الويت ماتريكس الاصليه، وامتى بعمل الابديت في الدلتا دبليو او التشينج في الويتس. فانا عندي التو بارامترز دول على حسب ما بيحصل الابديت دوت او الفريكونسي بتاعت الابديت، على حسب ما بيظهر عندي فاريانت من 4 الجوريثمز. جريدينت ديسنت الجوريثم الاصلي او الفانيلا جريدينت ديسنت هو بيمشي كالاتي: مفيش باتشز خالص، والدلتا دبليو بيحصل لها ابديت مع كل تريننج اكزامبل. فزي ما احنا شايفين بيحصل ابديت كتير جدا، بس الويت ماتريكس ما بتحصلهاش ابديت غير كل ايبوك، بمعنى ان كل ما التريننج داتا كلها تدخل هيحصل عندي 1 ابديت في اخر اللوب مره واحده، فبالتالي الابديتس بعيده جدا. دي ايه مشاكلها؟ اول مشكله ان هو سلو في الكونفرجنس، لانه الابديت بطيئه، الويت ماتريكس بتابديت بعيد جدا، فبيبقى في فيدباك من الالجوريثم بطيء جدا، لانه انا طول ما الويت ماتريكس ما اتغيرتش كل ما الايرور فانكشن زي ما هي، لان احنا اتفقنا الايرور فانكشن في الويت ماتريكس ما اتغيرتش، يبقى ما فيش حاجه اتغيرت. احنا كده ما بنستخدمش اي بروبرتي او اي بارل بروسيسنج كومبيوتيشن او ادفانتج، مثلا لو عندي جي بي يو او عندي مالتيبل كورز او وات ايفر، كده ما نقدرش نستخدمها لان انا شغال اكزامبل باي اكزامبل. في السكند فاريانت اللي هو الستوكاستيك جريدينت ديسنت. الحقيقه الستوكاستيك جريدينت ديسنت ما زال زي الجريدينت ديسنت، بس الابديتس بتاعه الويتس بتحصل مع كل اكزامبل. هنا الفكره انه انا سرعت البرفورمانس او الكونفرجنس تايم بتاع الالجوريثم، لانه الفيدباك بقى سريع جدا، بقى سريع، كل اكزامبل بيديني فيدباك، وكل اكزامبل الاوبجكتيف فانكشن بيتغير وقادر ان انا اعمل له ايفالويشن. بس المشكله ان ممكن يحصل اوسيليشن، يعني ممكن يحصل ايرور يزيد ويقل كتير جدا، وممكن ان انا يعني ات سام ريسك ان انا يحصل عندي ان الكونفرجنس حتى يبقى ابطا نتيجه للاوسيليشنز دي، اقعد ازيد واقل كتير جدا. وكمان انا ما بستخدمش برضو فكره الماتريكس اوبريشنز ولا الباتش بروسيسنج ولا البارل بروسيسنج اللي موجود في المالتيبل كورز. الثيرد فاريانس هو الباتش جريدينت ديسنت او البي جي دي. هنا الدلتا دبليو بتحصل مع كل اكزامبل، بس الويت ماتريكس بتتابديت لا هي مع في اخر كل الايبوك ولا مع كل اكزامبل، هي حاجه في النص، يعني مع كل باتش كل ام اكزامبلز بيحصل ابديت. طيب الفكره هنا انه مع كل ام اكزامبلز الويت ماتريكس هتتابديت، فبقى في سرعه شويه في الفيدباك،
وما زال الدلتا دبليو بتابديت مع كل اكزامبل، فبالتالي هو اسرع في الكونفرجنس بس مور ستيبل، لانه الويت ماتريكس ما بتتغيرش بسرعه، فهو احسن من التو فاريانتس الاولانيين. بس ما زال الدلتا دبليو بتغير بسرعه كبيره. برضو الباتش جريدينت ديسنت بيساعدني ان انا استخدم الماتريكس فورم ابديتس، وكده بيساعد ان انا استخدم مالتيبل كورس زي ما شفنا في الماتريكس فورم ديريفيشن. الاحسن من الاثنين هو الميني باتش جريدينت ديسنت، ان انا لكل باتش لكل ام اكزامبلز هقسمهم كمان فيرذر لسبليتس اوف بي اكزامبلز. فكل بي اكزامبلز انا مش هعمل الابديت بتاع الويت ماتريكس الا مع كل باتش، ده مازال زي الباتش جريدينت ديسنت. بس الفرق هنا انه الدلتا دبليو بدل ما انا بحسبها لكل اكزامبل هتفضل تحسب برضو لكل اكزامبل، بس هيحصل افريجنج على مستوى الميني باتش. يعني لكل ميني باتش هعمل افريجنج للدلتا دبليوز اللي حصلت، وهي دي اللي انا بعمل بيها ابديت. طيب ده بيعمل سموذنج للالجوريثم. الدلتا دبليو بتبقى مور سموث زي ما احنا شايفين، والويتس برضو مور سموث. انا ليه ما غيرتش الدبليو مع كل بي؟ لان انا كده هرجع تاني لحاله الاوسيلاتوري ستوكاستيك جريدينت ديسنت. انما لو انا مجرد ان انا بعمل افريجنج للدلتا دبليو وبابديت الويتس كل ام، فده البيست بيرفورمانس من الاربعه الجوريثمز. في ايديا برضو مهمه جدا وبتسرع التريننج وبتخليه مور ستيبل، هو الباتش نورماليزيشن. احنا اتفقنا ان انا هقسم التريننج داتا لباتشز، كل باتش قبل ما ادخلها على النتورك بتاعتي هعمل لها نورماليزيشن او وايتنينج. يعني ايه نورماليزيشن او وايتنينج؟ يعني انا هجيب المين بتاع الداتا اكروس الباتش دي والفاريانس، ومن كل اكزامبل هطرح المين واقسم على الفاريانس، وهعمل الكلام ده على كل التريننج داتا. فبالتالي بقت الداتا المين بتاعها زيرو، وبقت شبه ايه حصل لها وايتنينج. ده بيسرع الكونفرجنس وبيؤدي لانه التريننج بيبقى ستيبل وماشي في الاتجاه الصح. الفكره هنا انه المين والفاريانس انا قادر احسبهم على كل باتش في التريننج تايم. طيب هيحصل ايه في التستنج تايم؟ انا ما عنديش داتا او ما عنديش باتشز، مش ممكن ان انا هقعد استنى كل شويه عشان اطلع بريدكشن او اطلع اوتبوت. فساعتها في التستنج تايم المين والسيجما او المين والفاريانس بس بجيبهم من التريننج داتا كلها. يعني انا مع كل باتش انا صحيح بحسب المين والسيجما على الباتش دي، بس بابديت كمان الجلوبال مين والجلوبال سيجما عشان استخدمهم ساعه التست تايم دايركتلي من غير ما استنى.